بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات. الله الله. قرآن سنة يا ابو. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير. الله. سبحانك يا رب. قل الله. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. الله ما شاء الله يفتح عليك يا مولانا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم. الله الله يا سلام. سلمنا يا رب. الله الله. سبحانك يا رب. فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. نعم. الله الله. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى
سلام، لا حول ولا قوة. فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. الله أكبر. ومن وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك. الله الله الله. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. تكبير تكبير، ما شاء الله عليك. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. الله ما شاء الله. الله إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. الله أكبر. صلوا على حبيبي صلى الله عليه وسلم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا. الله الله. الله. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا
إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به صلوا على حبيبه. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. بعثك ربك مقام محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق نعم. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. طيب شمس الضحى ما شاء الله بارك الله. زيدنا يا أستاذ ما شاء الله. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل. افتح عليك مشاوي ان شاء الله. تذكرتنا مولانا. إن الباطل كان زهوقا. نعم حقا حقا. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. صلى الله عليه وسلم. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. نعم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. تكبير ما شاء الله مولانا. صلى الله على حبيبه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة
شاء الله عليك. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر صلى الله عليه وسلم. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله